قوة إلا بالله العلي العظيم، وإنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل بيت محمد أي منقلب ينقلبون. في هذا اليوم العظيم يوم استشهاد الإمام موسى بن جعفر نعظم شعائر الله ونجدد العهد والولاء لإمامنا راهب آل محمد. ومعي الشاعر الحسيني نبيل الغزي. السلام عليكم وغاية. السلام ورحمة الله وبركاته. أجورنا وأجوركم في هذا المصاب الجليل. أستاذ نبيل الله يحفظك إن شاء الله. ماذا السلام عليك يا سيدي مولاي. هذه المراسيم العظيمة. بسم الله الرحمن الرحيم. تعالى إلى جد الإمام موسى الكاظم عليه السلام. سأدخل له من باب أم البنين عليه السلام. عليه السلام. أسأل الله قضاء حوائجنا وحوائج المؤمنات والمؤمنين جميعا محمد وآله. إن شاء الله. بابك ما يرد محتاج هيهات. بابك ما يرد محتاج هيهات. قبل أم البنين أم الحسين انتي شلت على المتن مورك بلا عباس، وبقلبك هموم حسين هم شلتي. ها عباس رايح يا ابني الله وياك، من هذا الحكي العباس ما قلتي. زينب ثم زينب ثم زينب غاد يرد سالم الش باخوانه ما ردتوا نشدها او نشدها ومستحل عباس لما قال ها يا ام البنين تخيلش خفتي، ما ضمن عليك الخوف بي يعيش وما بطل وياي ويظل سالفتي، ما خافن عليك من الحرب والجيش، بس خاف الزكية تقول لي قصرتي، خاف تقول لي زينب مو عفتها وياك، ايش عجب لما مشيت وياها ما رحتي، ما صرتي لها ما هو يمها رحت هناك، وبكلمة يا يمه عليها خيمتي، ما قلتي لها الطف لو ضلع لو باب او ضلعك ينكسر الباب لو سرتي منها شاعتذر لو نجدت على حسين، شجاوبها وشقلها وشنهي ما قدرتي، ما لحقت بي ما شفته لما راح، ما خلانا روح وكلفه سالفتي، طلع بالليل اقلها انسد علي الباب، مهر اسرع ركض قالت لي ما صحتي. لا يمه لا يمه العذر هل ينحسب بسمار، واذا نجدتني عنه شرد اقول لها، وانا وياها سولف مرة جتني بطيف وحلفت لها على زينب كون ادللها، وحلفت لها على زينب.